يا أيها المسلمون، غضوا الأبصار، لا يهولنكم جموعهم ولا عددهم، فإنكم لو صدقتموهم الشدة تطايروا تطاير أولاد الحجل. معركة اليرموك. تمكنت الجيوش الإسلامية بعد معركة أجنادين التي وقعت في عام 643 ميلادياً من أن تتابع مسيرتها الظافرة وأن تخرج من نصر إلى نصر، حتى بسطت يدها على أجزاء عظيمة من بلاد الشام، ضمت البصرة وبعلبك وحمص ودمشق والبلقاء والأردن، وكذلك أجزاء أخرى من فلسطين. لم يكن أمام هرقل إمبراطور الروم سوى الاحتشاد لمعركة فاصلة بعد أن تداعت أجزاء غالية من دولته أمام فتوحات المسلمين، فبدأ يجهز لمعركة تعيد له هيبته وتسترد له ما أخذ من دولته. وتجمعت أعداد هائلة من جنوده ومن يقدر على حمل السلاح من الروم، فأخذت تتقدم زاحفة من أنطاكيا إلى اتجاه الشام. كانت القوات الإسلامية بعد فتح حمص سنة 635 تتوزع في أماكن مختلفة، فأبو عبيدة بن الجراح في حمص، وخالد بن الوليد بقواته في دمشق، وشرحبيل مقيم في الأردن، وعمرو بن العاص في فلسطين. فلما وصلت أنباء استعدادات الروم إلى أبي عبيدة بن الجراح جمع القادة يشاورهم ويستطلع رأيهم، وانتهى الحوار بينهم على انسحاب القوات الإسلامية من المدن التي فتحها إلى موقع قريب من بلاد الحجاز، وأن تتجمع الجيوش كلها في جيش واحد، وأن يبعث أبو عبيدة بن الجراح إلى المدينة يطلب المدد من الخليفة عمر بن الخطاب. لم يكن الإمبراطور الروماني هرقل يود في البداية خوض المعركة، غير أن أهل الجزيرة وقنسرين وشمال الشام أصروا عليه، فقبل بقتالهم في حال ظهورهم وإلا عاد إلى القسطنطينية، وأعطى 100,000 درهم لكل قادته، وخطب فيهم قبل المعركة قائلاً: يا معشر الروم، إن العرب قد ظهروا على الشام ولم يرضوا بها حتى تعاطوا أقاصي بلادكم، وهم لا يرضون بالأرض والمدائن والبر والشعير والذهب والفضة، حتى يسبوا البنات ويأخذوا الأحرار أبناء الملوك عبيداً، فامنعوا حريمكم وسلطانكم ودار مملكتكم. فأقبل إليه من الجموع ما لا تحمله الأرض، وجهز جيشا مدربا عسكريا بأفضل الطرق وبعدد هائل من العتاد والعدة. تولى خالد بن الوليد القيادة العامة للجيش بتنازل كريم من أبي عبيدة بن الجراح الذي كان له السلطة العامة على جيوش المسلمين بالشام، وكان خالد من أعظم الناس بلاء وأعظمهم بركة وأيمنهم نقيبة. بدأ خالد في تنظيم قواته وكانت تبلغ 46,000 مقاتل فقط، وقسم الجيش إلى كراديس وكتائب تضم ما بين 600,000 رجل، والكتيبة تنقسم إلى أجزاء عشرية، فهناك العريف الذي يقود 10 من الرجال، فأصبح لكل كتيبة أمير، ولكل فرقة أمير، ولكل كردوس أمير، وجميعهم متصلين بأمير واحد، ثم جميعهم ينتظرون الأوامر من خالد بن الوليد. ويجمع المؤرخون على أن خالد بن الوليد هو أول من استحدث تنظيم الجيوش على هذا النحو، وعد عمله فتحا في العسكرية الإسلامية، فقد اختار رجال الكردوس الواحد من قبيلة واحدة أو ممن يعودون بأصولهم إلى قبيلة واحدة، وجعل على كل كردوس قائدا منهم ممن عرفوا بالشجاعة والإقدام، ثم جمع الكراديس بعضها إلى بعض وجعل منها قلبا وميمنة وميسرة، وكان على رأس كراديس القلب أبو عبيدة بن الجراح، ومعه المهاجرون والأنصار، وعلى كراديس الميمنة عمرو بن العاص ويساعده شرحبيل بن حسنة، وعلى كراديس الميسرة يزيد بن أبي سفيان. وبلغت هذه الكراديس 36 كردوسا من المشاة، بالإضافة إلى 10 كراديس من الخيالة، يقف 4 منها خلف القلب و2 في الطليعة، ووزعت ال4 الباقية على جانبي الميمنة والميسرة. أما جيش الروم فكان يضم نحو 200,000 مقاتل، يقودهم ماهان القائد المخضرم، وقد قسم جيشه إلى مقدمة تضم جموع العرب المتنصرة من لخم وجذام وغسان،
ثم خرج ماهان إلى المسلمين في يوم ذي ضباب وصف جنوده 20 صفا. ويقول الرواة في وصف هذا الجيش العرمرم والرهيب: لقد زحف جيش إلى المسلمين مثل الليل والسيل. قائد جيش الروم كان يريد أن يعرف طبيعة المسلمين وما هي طبيعة نفوسهم حتى يستطيع أن يقاتلهم في اليوم التالي وينتصر عليهم. فنصف النصر أن تعرف خصمك مثل ما تعرف نفسك. فقام قائد الروم بدعوة رجل من نصارى العرب، فقال له: ادخل في معسكر هذا القوم وانظر ما حالهم وما أعمالهم وما يصنعون، ثم ائتني فأخبرني بما رأيت. وخرج الرجل من معسكر الروم حتى دخل معسكر المسلمين فلم يستنكروه، لأنه كان رجلا من العرب، لسانه عربي ووجهه عربي. فمكث في معسكرهم فأقام يوما وليلة، ثم عاد إلى قائده الرومي وقال له: جئتك من عند قوم يقومون الليل كله ويصلون ويصومون النهار، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، رهبان بالليل فرسان بالنهار، لو يسرق مليكهم لقطعوا يده، ولو زنى لرجموه، وهذا كله لإيثارهم الحق واتباعهم الحق والهدى على الهوى. فلما انتهى الرجل العربي من كلامه قال القائد الرومي: لئن كان هؤلاء القوم كما تزعم وكما ذكرت لبطن الأرض خير من ظهرها لمن يريد قتالهم. يا معشر المسلمين، قد أقبل عليكم الروم بخيلائهم، وهذا يوم من أيام الله سيكون له ما بعده. فلئن صبرنا واستطعنا أن نردهم من الوادي فسنظل نردهم حتى تنفتح لنا أبواب الشام كلها. فعاهد الله على النصر أو الشهادة. اقترب الوعد الحق. وفي فجر يوم الاثنين من عام 636 ميلاديا أصبح المسلمون طيبة نفوسهم بقتال الروم، منشرحة صدورهم للقائهم، واثقة قلوبهم من نصر الله، وخرجوا بالنظام الذي وضعه القائد العام يحملون راياتهم. وسار أبو عبيدة في المسلمين يحث الناس على الصبر والثبات، يقول لهم: يا عباد الله انصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. يا معشر المسلمين اصبروا وصابروا، فإن الصبر منجاة من الكفر ومرضاة للرب. فلا تبرحوا مصافكم ولا تخطوا إليهم خطوة ولا تبدأوهم بقتال، وأشرعوا الرماح والزموا الصمت إلا من ذكر الله حتى آمركم. عباد الله، انصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم، فإن وعد الله حق. يا معشر المسلمين اصبروا، فإن الصبر منجاة من الكفر ومرضاة للرب ومضحضة للعار. ولا تبرحوا مصافكم ولا تبدأوهم بالقتال، والزموا الصمت إلا من ذكر الله في أنفسكم حتى آمركم إن شاء الله. زحفت صفوف الروم الجرارة من مكانها إلى المسلمين، لهم دوي كدوي الرعد، ودخل منهم 30,000 كل 10 في سلسلة حتى لا يفروا. قد رفعوا صلبانهم وأقبل معهم الأساقفة والرهبان والبطارقة. وحينما رأى خالد إقبالهم على هذا النحو كالسيل، وضع خطته بأن يثبت المسلمون أمام هذه الهجمة الجارفة حتى تنكسر وتتصدع صفوف الروم، ثم يبدأ هو بالهجوم المضاد. وكان خالد بن الوليد رابط الجأش ثابت الجنان، وهو يرى هذه الجموع المتلاحقة كالسيل العرم، لم يخف كثرتهم. وقد سمع جنديا مسلما قد انخلع قلبه لما رأى منظر الروم وهو يقول: ما أكثر الروم وأقل المسلمين. فانزعج من قولته وقال له: بل ما أقل الروم وأكثر المسلمين، إنما تكثر الجنود بالنصر وتقل بالخذلان لا بعدد الرجال. تلاحم الفريقان وشد الروم على ميمنة المسلمين حتى انكشفت، وفعلوا كذلك بالميسرة، وثبت القلب ولم ينكشف جنده. وكان أبو عبيدة وراء ظهورهم ردءا لهم يشد من أزرهم. وأبلى المسلمون بلاء حسنا، وثبت بعضهم كالجبال الراسخات، وضربوا أروع الأمثلة في الشجاعة وتلبية النداء، وقاتلت النساء أحسن القتال. تحمل المسلمون هذا الهجوم الكاسح بكل ثبات. إذا اهتز صف عاد والتأم ورجع إلى القتال.
حتى إذا جاءت اللحظة التي كان ينتظرها القائد النابغة خالد بن الوليد صاح في القوم: يا أهل الإسلام، لم يبقى عند القوم من الجلد والقتال والقوة إلا ما قد رأيتم، فالشدة الشدة، فوالذي نفسي بيده ليعطينكم الله الظفر عليهم الساعة، فكروا عليهم كرة رجل واحد. ثم زحف خالد بفرسانه الذين لم يقاتلوا وكان يدخرهم لتلك الساعة الحاسمة، فانقضوا على الروم الذين أنهكهم التعب واختلت صفوفهم. وكانت فرسان الروم قد وصلت إلى معسكر المسلمين في الخلف، فلما قام خالد بهجومه المضاد من القلب حال بين مشاة الروم وفرسانهم الذين فوجئوا بهذه الهجمة المضادة الكاسرة، فبدأت خيول الروم تفر في الصحراء تاركين ميدان القتال خلفهم. ولما رأى المسلمون خيل الروم تهرب أفسحوا لها الطريق ودعوها تغادر ساحة القتال. انهار الروم تماما وتملكهم الهلع، فتزاحموا وركب بعضهم بعضا وهم يتقهقرون أمام المسلمين الذين يتبعونهم، حتى انتهوا إلى مكان مشرف عال على هاوية تحتهم، فأخذوا يتساقطون فيها ولا يبصرون ما تحت أرجلهم. وكان الليل قد أقبل والضباب يملأ الجو، فكان آخرهم لا يعلم ما يلقى أولهم. وبلغ الساقطون في هذه الهاوية عشرات الألوف، وتذكر بعض الروايات أنهم كانوا 80,000. وسميت تلك الهاوية لأن الروم قد هووا فيها. أما المسلمون فقد قتلوا من الروم في المعركة بعدما أدبروا نحو 50,000، وكان ذلك خلاف ما سقطوا في الهاوية. ولما أصبح اليوم التالي نظر المسلمون فلم يجدوا في الوادي أحدا من الروم، فظنوا أن الروم قد أعدوا كمينا، فبعثوا خيلا لمعرفة الأمر، فإذا الرعاة يخبرونهم بأن الروم قد سقطوا في الهاوية أثناء تراجعهم، وأما من بقي منهم فقد غادر المكان ورحل. كانت معركة اليرموك من أعظم المعارك الإسلامية وأبعدها أثراً في حركة الفتح الإسلامي، فقد لقي جيش الروم أقوى جيوش العالم يومئذ هزيمة قاسية، وقد خسر أفضل جنده، وقد أدرك هرقل حجم الكارثة التي حلت به وبدولته، فغادر المنطقة نهائياً وقلبه ينفطر حزناً عليها وهو يقول: السلام عليك يا سوريا، سلاماً لا لقاء بعده، ونعم البلد أنت للعدو وليس للصديق، ولا يدخلك رومي بعد الآن إلا خائفاً. وقد ترتب على هذا النصر العظيم أن استقر المسلمون في بلاد الشام واستكملوا فتح مدنه جميعاً، ثم واصلوا مسيرة الفتح فضموا مصر والشمال الإفريقي. إلى هنا نكون قد وصلنا معكم إلى نهاية الفيديو، أتمنى أنه قد نال إعجابكم. لا تنسى أن تعطينا رأيك في التعليقات وأن تشترك في القناة دعما لنا، وحتى يصلك كل جديد إن شاء الله. وإلى لقاء آخر في فيديو جديد وموضوع جديد إن شاء الله. سلام.